اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنه وانتم طيبين. هنعمل لكم النهارده صينيه سمك. دي معانا جزر وفلفل مقطعين شرايح، ماشي، ودي بطاطس وبصل اهو. هنحط عليهم البهارات بتاعتنا، ملح وكمون اللهم صل عليك يا سيدنا النبي، توم باودر وبصل باودر وبابريكا بس، وبهارات سمك. هندعك بقى الايه البصل بتاعنا بالتوابل بتاعتنا كده جاهز. احنا غاسلين السمك، دي معانا السمك بتاعنا. هنعمله ايه؟ احنا غاسلين السمكه حلو وقسمنا نصين. هنعمل فتح في السمك كده اهو الرصه. لو انا عندي وقت من بدري كنت انا ايه بتبل السمك ده واحطه في التلاجة ساعة، بس انا ما عنديش وقت. صلوا على النبي في التعليقات وما تنسوناش باللايك والاشتراك. اهو قطعنا السمك بتاعنا كله. اللي معانا اهو عصير طماطم، وده معانا ايه بهارات السمك هنحطها على عصير الطماطم. في البرطمان دي هرسة شطه، زي ما احنا عارفين الشطه عندنا اجباري مش بمزاج. هي ايه جامده شويه عشان انا حطاها في الفريزر. دي ايه هنقلب البهارات السمك بتاعتنا مع ايه صلصه الطماطم اهو. هنحطها على البوتاجاز تستوي وبعدين ندخلها الفرن ايه تاخد لون معانا كده. الصلصه بتاع السمك بتاعنا جاهز اهو. حبايبي هنحط الزيت بتاعنا اهو، مش كتير لان احنا بنحبش ايه الزيت الكتير اهو. نحطها بقى على البوتاجاز يا حبايبي. خلاص صينيه السمك بتاعتنا طلعت من الفرن اهي. قولوا لنا رايكم ايه وما تنسوناش بلايك ايه واشتراك في القناه اهي. بصل مستوي، بطاطس مستويه، جزر، فلفل، كله اهو. قولوا لنا رايكم ايه. ممكن تكونوا مستغربين الجزر شويه، بس الجزر ده بيخلي طعم الاكل ملوش حل وصحي ومفيد في نفس الوقت اهو. قولوا لنا رايكم ايه في التعليقات.